ആർക്കും ഇടങ്ങാറൊന്നും ഉണ്ടാവില്ല. കുറച്ച് സമയം നല്ല രാഹത്തോടുകൂടെ ചെറിയ ആട്ടത്തോടുകൂടെ ഒക്കെ ചെല്ലുമ്പോൾ ഉറക്കൊക്കെ ഇങ്ങനെ പോയിക്കോളും. അപ്പൊ നല്ല സന്തോഷത്തോടുകൂടെ ചൊല്ലു, അല്ലാഹു തആല സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. മൗലായ സല്ലി വസാ الخلق كلهم مولاي صل കുട്ടികളുടെ ഉപ്പമാരുടെയും ജ്യേഷ്ഠന്മാരുടെയും ശബ്ദം മാത്രം കേൾക്കുന്നു, കുട്ടികളുടെ ശബ്ദം നമ്മൾ കേൾക്കുന്നില്ല. കുട്ടികൾ നല്ല ഉറക്ക ചൊല്ലി അല്ലാഹു തആല കബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. നല്ല ഓർമ്മശക്തിയും ബുദ്ധിശക്തിയും ഒക്കെയുള്ള നല്ല ആലിമീങ്ങളും ഹാഫലീങ്ങളും ആക്കി അല്ലാഹു തആല അവരെ വളർത്തി തരുമാറാകട്ടെ. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي من أبدا امن تذكري جي غنم بيدي سلامي مزجت دمعا جرى من مقلات بدمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير في الخلق كلهم محبتي ريهمي تلقائك ديمتي وأومض البرق في للماء من إظامي فما لي عينيك إن قلت كفو فهمتا وما لي قلبك إن قلت استفق يا هيمي أيحسب صبعا الحب منكتم ما بين منسجم منه ومغترم لولا الهوى لم تدي لم أن على ضلالي ولا أرق تلذي الباني والعالم فكيف أم بعد ما شهدت به عليك هدو لو دمعي والسقمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير في الخلق كلهم وأثبت المجد خير تي أبرد بلنا مثل البهار على خديك والعالم نعم سارى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض لذاتي بالعالم يا نائمي في الهوى إليك ولو أنصفت لم تلومي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير في الخلق كلهم أعددك حاليا سيدي بمستتري أريب شادي ولدائي بمنحسمي مهلتني نسها لكن لست أسمعه إن المحيي
علي في صممي إني تاهم دون سويها شيبي في رذلي والشيب أبعد في نسح آني تهمي على أهدت من الكل الجميل قراء ضيف آدم ما برأس غير محتشم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كنت أعلم أني ما أبقره كتمت سرا بدالي منه بقدمي ولي برد دماغ من غوايتها كما يرد دماغ الخير بالهجوم فلا ترم بالمآسي كسر شهوتها إن الطعام يقاضي شهوة النهيم والنفس كالطفل تغمي الجوش بألا حب الرضا وإن تخدمه يا فاتمي فاصرف هوا هوا حاضر أن توليه إن الهوى ما تبلى يسمي أو يسمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم برائها بقي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرء أفلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في دسمي واخشد سائس من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من تغمي فاستبرع الدم أمين أين القادم تلأ من المحارم والزم حمية أدمي ما خالف النفس ما شيطان ورسيه وإن هما محضا كالنزل فالتهمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تطغ منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف أين الخصم والحكم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أستغفر الله من قول بلا أمل لقد نسبت به نسلا لذي عقوبي أمرتك الخير لكن ما اتمرت به وما استقلت فما قولي لك استقيمي فلا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولو أسوقي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتقت قدما بالضرر بورمي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خان للخلق كلهم أشد من صغبي أخشاه مطوى تحت الحجارة كشف مترف الأدم ما راودته الجبال الشم من ذهبي عن نفسي لفارها أيام شممي ما أكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العزم فكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لولاه لن تخرجي دنيا
من الأدم محمد سيد الكونين والثقلا إلى الفريقين من قرب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلا إلى الفريقين من قرب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلا الفريقين من قرب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبنا للخلق كلهم نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قولنا منه ولا نعبد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم لا إله إلا الله فالمستمسكون به مستمسكون بها حق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او نشفا من الثياب مواقفنا لديه عند هديه من نقطات العلم او من شكلات الحكم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك في خلق كلهم هو الذي تم معناه وسورته ثم صفاه حبيب بريء النسم منزه من شريك في محاسنه وجوهر المسلمين في غير منقسم كما تأته النصارى في نبيهم وكل ما شئت مدحا فيه واحتكم انسب الى راته ما شئت من شرفي وانسب الى قدره ما شئت من عظمي وان فضل رسول الله ليس له مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك للخلق كلهم لو نسبت قدره حياته الى ما اي اسمه حين يدعى دارس الرمم لم يمتهن بما تيل قلوبه اسر علينا ولم نرتب ولم نهم اي البرا فمماناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منقسم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك فللخلق كلهم وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم يا متسى لو عنه بالحلم ما مبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم ما مبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق للخلق كلهم وكل أين ترسل الكرام بها فإنما اتصلت بالنوره بهم فإنه شمس فضلهم كواكبها ظهرنا أنوارها للناس في الظلم قدر بخلق نبي إنسانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في طرفي والبدر في شرفي والبحر في كرمي والدهر في هممي كأنه وهو فرد من جلالته بأسكار حين تلقاه وفي هشمي كأن اللؤلؤ المكنون في صدفي في مدينة منطق منه ومبتسم تأتي بيدي لطر فلما ألومه طوبى لمنتسق منه ومبتسم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك غار للخلق كلهم.